الحصة السابقة شفنا فيها كومون كيفاش كنديرو ولا كيفاش كنوافقو بين l'adjectif ok ou le nom dialo qui est alloué avec un if dans le nombre كيفاش يتوافق معاه le nombre كيفاش كنديرو singulier وكيفاش كنديرو pluriel les adjectifs. اليوم بغينا نشوفو كيفاش نديرو هداك لاكورد داك التوافق في لي زادجيكتيف اللي هما سامبل لي زادجيكتيف composés ou les adjectifs de couleur. Par exemple, القاعدة العامة أنه النعت يعني l'adjectif يتبع منعوته في لو جونغ وفي لو نومبر. للتذكير بأن لو جونغ هو الماسكيلين أو بلوريال. درنا واحد الدرس كيفاش كنديرو لو فيمينان ديال لي زادجيكتيف يعني كيفاش ندوزو من الفيمينان ماسكولين والعكس. اوكي ودرنا الدرس ديال كيفاش كندوزو من السانغوليي بلوريال في لو نومبر. هذا هو المقصود بالعدد المفرد والجمع. اوكي الا قلنا ان بو بيرو un beau bureau هذا bureau c'est un mot masculin singulier مذكر مفرد. beau هو النعت ديالو beau هي جولي جميل عارفين انتم خلاص. beau تبعات bureau masculin beau كنقولوها ماسكولين تبعتها في سانغولي ما فيهاش ديك اكس. هنا لي بو صالون صالون سي ان مو ماسكولين ولكن بلوريال فيه هاد اس هادي لذلك بو سي ان ماسكولين تا هو وزدناها اكس ديال بلوريال حقاش صالون بلوريال. Une belle salle. La salle. نقول une salle يعني salle féminin singulier. ما درناش هنايا بو بو كنقولوها الماسكولين هادي مع féminin قلنا بال وهاد بال ما فيهاش اف لانه صال عندنا غير واحد لا صال مفرد. هنا لي بيل روز روز فيها اس اذا بلوريال روز فيمينا حتى هذه فيمينا روز بلوريال حتى هاد بال زدناها اس ولات بلوريال. يعني دائما تلاحظوا انه لادجيكتيف في هاد الاربعه ديال الحالات كيتبع لو نو او لو برونون اللي تابع ليه. سي بون هذه هي القاعدة العامة. هنا عندنا بعض الملاحظات. شنو هما؟ Si l'adjectif se rapporte à plusieurs noms ou pronoms du singulier, il se met au pluriel, surtout quand ces noms ou pronoms sont unis par la conjonction. شرحها قلتو دي لكان l'adjectif تابع لبزاف الاسماء والبزاف ديال لي برونون اللي هما singulier ولكن مجموعين
لا كونجونكسيون اي مجموعين بلا كونجونكسيون اي يعني جمعهم ديك اي اي باغ اكزومبل اش عندنا هنايا لو بير سينغولي واحد اي لو فيس لو بير اي لو فيس بير ماسكولين سينغولي فيس يعني الابن ماسكولين سينغولي ولكن بغينا ندوي عليهم بجوجهم يعني ولاو عندي جمع قلنا سون ما قلناش اي او اس تي قلنا سون بون واخا هذا سينغولي وهذا سينغولي ولكن حنا كندويو عليهم يعني إيل سون بحال قلنا بلاصة لو بير اي لو فيس إيل افيك اس إيل سون وبون زدناه اس لأنها جمع لو بير اي لو فيس. المثال الثاني لا مير اي لا في الأم والابن والبنت سون يعني بحال جمعناهم ولاو عندي واحد جوج يعني راه الجمع هذاك بلوغيال سون شارمونت وشارمونت زدناها اس لحقاش كندوي عليهم جوجهم ما كندويش على وحده فيهم كون كنا غير كندوي على وحده غادي نقولوا شارمونت وغادي ما غاديش نديرو اس. Deuxième exemple, مثال الثاني si les noms sont de genres différents c'est le masculin qui l'emporte. الكود دي إلا بغينا نديرو adjectif كيوصف ليا مثلا بزاف ديال لي نون ولكن مخلطين يعني كاين فيهم الفيمينا وكاين فيهم ماسكولين هذاك لادجيكتيف كنعطيوه الصفه ديال الماسكولين مذكر حال في اللغه العربيه الا كانوا مجموعين يعني كنقولوا بزاف ديال النساء 10 مثلا وإلا كان معهم غير واحد الراجل ولا واحد الولد ما كنقولوش لهم هن كنقول لهم هم غير هذاك الراجل والواحد اللي معاهم. في اللغة الفرنسية تقريبا نفس المنهج باش كيكونوا عندي هذوك الموصوفات مخلطين اوكي ما بين المذكر والمؤنث ماسكولين اي فيمينين هذاك لادجيكتيف اللي كيوصفهم النعت ديالهم كيمشي مع الماسكولين بلوريال وكنزيد ليه يعني عندي هنايا لو بير ماسكولين سينغولي اي لا في فيمينين هي نتوما راكم عارفينها لا فيمينين وسانغولي ولكن كندوي عليهم بجوجهم يعني كنستخدم بون بحال الا هادو كلهم ماسكولين. شكون السبب اللي خلانا نديرو بون هو عندنا هنايا لو بير سي بون. دوزو المثال الثالث. المثال الثالث quand deux noms sont unis par la conjonction ou l'adjectif s'accorde avec le dernier. Si l'un des noms exclut l'autre, avec les deux, il n'y a pas d'exclusion. إلا عندي هادوك لي نو هاد المرة بيناتهم هاد او يعني المرادف ديالها بالعربية هي أو. L'adjectif s'accorde avec le dernier كيمشي مع آخر واحد كاين. اوكي
ولا كان واحد فيهم كيغيب الاخر اوكي، راه هذاك التغييب ما كنديروش. يعني يعطيكم هنايا مثال: cet homme est d'une candeur ou d'une hypocrisie incroyable. اوكي، الترنوم واحد الراجل عنده une candeur او لا une hypocrisie incroyable. هاد incroyable مشات مع لو مو الثاني لحقاش عندنا كوندور او هي او ايبوكريزي سي ان مو اللي هو فيمينان سانغولي. هذه حتى هي مشات معاه فيمينان سانغولي. هنا القاعدة الثانية، يعني هذاك التغييب وهذا ما كاينش. nous croyons cet homme ou son fils expert en la matière. دابا هنا تغييب ما كاينش. هنا في الجملة الأولى الفرق بين الجملة الأولى والثانية أنه الجملة الأولى كنوصف واحد الراجل، يعني الصفات ديالو. اوكي، وهاد الصفات ديالو يعني كنقولوا يا إما عنده هادي يا إما عنده هادي. داكشي علاش في لادجيكتيف مشى مع الكلمة الثانية، ولكن في الجملة هاد الجملة الثانية فيها واحد المعنى آخر. يعني كنقولوا أنه نعتقد أنه هذا الرجل أو ابنه ياك متخصصين في المادة مثلا. شنو هو المعنى ديال الجملة؟ أنه راه حنا كنعتقدوا أنه راه الرجل وولدو بجوجهم متخصصين في المادة. nous croyons نعتقد cet homme ou son fils expert en la matière. فاش يعني هنا كمعنى هنا ما عندناش لو شوا بين لو فيس و لوم اللي هو لو بير، واخا كاينه هذيك او. داكشي علاش هاد اكسبير درناها الجمع، جمعناهم بجوجهم ودرنا فيها اس. سي بون. فاش كيكون عندي لو شوا entre deux l'adjectif كيمشي مع لو دوزيام نون. فاش ما كيكونش عندي لو شوا ما كاينش هنا. اوكي، لو شوا ما كاينش هنا، بالعكس هما راه مجموعين بجوج واخا فيهم ديك او سي بون. داكشي علاش هنايا تعاملنا معاهم بحال الا كاين هنايا اي. نمشيو للقاعدة الرابعة ولا الملاحظة الرابعة، quatrième remarque: l'adjectif reste au singulier même avec un verbe au pluriel après le pronom vous, quand ce dernier désigne une seule personne. Le verbe او l'adjectif كيبقى في السينغولي في المفرد واخا عندنا فو. ها هي هنايا كاينه فو، ولكن ما درناش هنايا اف. علاش؟ لانه هاد فو ماشي فو ديال لا كومونيكاسيون بلوريال، لا، سي ان فو دو بوليتيس. يعني ها هو كيقول لي هنايا يا صديقي، بحال قال ليها اون arabe
إنكم طيبون يا صديقي. أولي بالفرنسية بحال قلنا إنكم طيبون يا صديقي، فهمتي؟ vous êtes bien gentil mon ami. هاد mon ami هي اللي بينات لينا انه هاد هو هادي راه ديال لا بوليتيس. داكشي علاش هاد جونتي خاصنا نديروها في سينغولي، لانه المخاطب غير شخص واحد ماشي عده اشخاص. المخاطب غير شخص واحد واخا قلنا حنايا هو. سي بون. الملاحظه الخامسه: quand l'adjectif se trouve avec un nom collectif, il peut s'accorder de deux manières. كاينه الاولى وكاينه الثانيه. الكودي الى l'adjectif اوكي هو يعني سي مو اللي هو او سي مو اللي هو كوليكتيف، واحد الكلمه اللي هي جامعه نردوا البال. avec le nom collectif si la pensée s'arrête sur ce nom. J'ai vu une multitude de poissons extraordinaires. لقد شاهدت العديد من الأسماك الرائعة. هذيك العديدة هي هذه multitude يعني بقات فيكس. Ou avec le complément de ce collectif si la pensée se porte sur ce complément. J'ai vu une multitude de poissons rouges. D'abord, le complément d'INA هو de poissons rouges. Multitude بقات fixe. عندنا l'adjectif ديالنا هنايا extraordinaire، وعندنا l'adjectif ديالنا هنايا rouge. إلا ردينا بأنه multitude كتبقى fixe، تتسمو اللي هو collectif. اوكي. extraordinaire مشات مع poisson. rouge c'est la même chose. دابا شنو هو الفكرة؟ انه الحساب يعني المعنى فين غالي. اذا كان المعنى دابا راه هنا يمكن كاين شي خطا وقيله. واخا اكسترا اوردينير مقصود بها بواسون، l'adjectif كيمشي مع المرات مع هذاك لو نون كوليكتيف، وبعض المرات كيمشي مع لو كومبليمون. إذا كان سميتو إذا كان هادشي صحيح كنظن راه هي هادي. هنايا راه زدنا اس، حتى هنايا كاينه اس مشات مع بلوريال ديال بواسون.
هنا كاينين شي حالات cas de l'adjectif forme de nom désignant des couleurs. يعني بالنسبة لي noms اللي كيديزينيو ليا des couleurs. Les noms pris comme adjectifs font désigner une couleur reste invariable. بالنسبة للكلمات اللي هي كولور وحنايا استعملناها adjectif. كولور هي اللون. كاين هنايا عندي مثال une robe marron. marron هي القهوي. une robe marron. هاد marron بقات invariable غير متغير خليناها كيف ما هي marron. des rubans jonquilles. c'est une couleur بطبيعة الحال دايرة بحال الغوز بحال هكا. des rubans jonquilles. des rubans. هاد rubans pluriel ومع ذلك jonquille ما زدناش اس خليناها لحقاش كولور. وكاينين بعض الالوان اللي كيديروا ليا اللي كيمشيو مع الكلمه اللي كيدير لهم اس وداك الشيء بحال موف غوز كوب موف. زدنا هاد موف يعني بنفسجي زدناها اس. غوز شي حاجه روزيه في اللون. دي بيير افيك اس غوز زدناها اس حتى هي. كاين قاعدة اللي هي استثنائية. هنا كنمشيو لشي حاجة اللي هي كومبوزي يعني لي adjectifs كومبوزي هو المركبة. quand les adjectifs composés sont formés de deux qualificatifs juxtaposés مجموعين جوج ديال الكلمات. Ces deux qualificatifs s'accordent lorsque chacun d'eux peut s'appliquer au substantif. فكرة الكودي إلا عندي واحد l'adjectif مكون من جوج ديال الكلمات ملاقين بالتيري ياك راه ممكن أنه كل واحد فيهم يمشي مع الكلمة الموصوفة يعني في لو جونغ اي نومبر. يعني في القضية ديال لو جونغ يعني ماسكولين فيمينان و لو نومبر بلوريال او سينغوليي بواحد الشرط. إلا كان ممكن أنه كل كلمة من هذوك اللي كيكونوا ليا لادجيكتيف كومبوزي يقدر يكون مستعمل بوحدو. باغ اكزومبل هنا قلنا une femme sourde muette. sourde muette راه تعتبر كلمة واحدة كنسموها كومبوز يعني مركبة من جوج ديال كلمات. سورد يعني حولناها للفيمينا سانغولي وميت فيمينا سانغولي اللي لحقاش فام فيمينا سانغولي. علاش؟ لأنه نقدروا نقولوا إلي على هذيك لا فام اي سورد اي ميت يعني نقدروا نعزلوا هذه الكلمات مع فام بوحدها. هذا هو الفكرة. دابا إذا ما كانش ممكن هذه الكلمات كل وحدة نستعملوها في جملة مع هذاك الاسم الموصوف ديك الساعة لا، ديك الساعة ما يمكنش ليا الكلمتين بجوج كنديرهم في يعني كيوافقوا الكلمة الموصوفة في لو جونغ اي لو نومبر. ميمكنليش ندير هنايا بحال ما هكدا. مثال الثاني دي فخوي اغ دو
كنقولوا ان فخوي. هاد اغر ان فخوي يعني راه ماسكولين بلوريال في اس، وراه هنا راه كاين دي اغر لها اس ودو فيها اكس وجوجهم ماسكولين. دي زوم ايفغومور. ايفغومور هنا راه خاص هذاك لو تيغي هنايا زيدوه عندكم لحقاش غادي تنقلوا هذا الدرس. دي زوم ايفغومور كاين هنايا تيري. كنقولوا ان نوم يعني ماسكولين هادي، دي زوم يعني ماسكولين دابا بلوريال. ايفغ زدناها اس ومور زدناها اس. هنا القاعدة اللي كاينة دابا هنا قال لك ودي إلا كان الكلمة الأولى اللي في الكاليفيكاتيف الأول عندنا دابا جوج ياك. إلا كان الأول كيشونجي ليا الثاني كيأثر عليه. كنقولو اون في مور ني. دابا مور بقات فيك ما صرفنا ما بدلناهاش، بقات ان فاريابل غير متغيره واخا في فيمينا هي، ولكن هذه نورمالمون خاصنا نديرو موت ياك، ولكن لا ما دارش. علاش؟ لانه موت مبنيه ليا على هذه كتموديفي ليا هذه مغيره. مي هي مولوده غيرنا فيها زدنا فيها او لحقاش في فيمينا، ولكن ما بقات فيك. هنايا دي زونفون نوفو ني. هاي ني زدناها اف لحقاش هنا عندي enfant pluriel masculin، ولكن نوفو ما زدناش اكس بقات هي. علاش؟ لانها كتبدل ليا هاد ني لحقاش مقصود بها الموارد الجدد. هذا هو المقصود بها. يعني خاصنا دابا غير ردوا البال. ما يمكنش هنا نقولوا دي زونفون نوفو ولا لا، كنقولوا دي زونفون نوفو ني. هنا كملاحظة على حساب هاد لي مو كومبوزي او لي زادجيكتيف كومبوزي. Dans les deux adjectifs composés, premier-né et dernier-né, les deux éléments varient à la fois. مثلا إلا عندي premier-né و deuxième-né هادو كيتغيروا، ولكن فاش كتكون عندك مور و نوفو لا، هاد مور و نوفو كيبقاو فيك. عندك كلمة بروميي و ديرني ممكن هادو نزيدوهم اس. هاهي بروميي اي ديرني، هذا هو الفرق اللي بين نتوما. حفظوا انهم هادو ما كيتبدلوش هاد الكلمات الاولين، ولكن كيتبدلوا الثاني. هنا لا، هنا ممكن يتبدلوا الاولين والثاني في هاد الحالة هادي، في هاد الكلمة ديال بروميي ني و ديرني ني. 2. Quand nouveau est placé devant un participe passé autre que né, il est considéré comme adjectif et s'accorde. De plus, on ne se met pas de trait d'union entre les deux éléments. ما كنديروش هذاك لو تري d'union. Le trait d'union هو هذاك لو تيغي. عندي لي نوفو ماريي متزوجون الجدد، الآتون ولا الجدد ولا هذا اللي جاو. اوكي، الموظفون الجدد لي نوفيل ريكرو. دابا مشات معاها لي نوفو ماريي ماسكيلان بلوريال نوفو زدناها ماشي بحال هنايا خليناها بلا زدناها اكس عفوا. Les nouveaux venus masculin pluriel.
les nouvelles recrues féminines pluriel. داكشي علاش درنا هذيك نوفو تحولت ولات نوفيل افيك اس. كاين عندي l'adjectif frais et grand construit avec un participe et signifiant récemment et grandement s'accordent en dépit de leur valeur advériable avec le nom qui modifie le participe. مثلا une porte grande ouverte يعني باب محلول بزاف وهذا grande تبعت ليا لو participe اللي هو ouvert. Une maison toute fraîche bâtie. Fraîche bâtie هذا هو l'adjectif composé وما كاينش هذاك لو تري دونيون هذيك تيري يعني ولاو تابعين ليا الكلمه الموصوفه féminin singulier لان des yeux grands ouverts كنقولوا ان يعني ماسكين هذا grand ouvert اس هنايا اس هنايا مشرفين حسب des fleurs يعني féminin pluriel des fleurs fraîches écloses voilà اس هنايا و اس هنايا و fraîche féminin. Les adjectifs composés de couleurs demeurent invariables يعني اللي فيهم couleur هذوك لا يصرفون اوكي invariable. اوكي كنقولوا une étoffe bleu foncé زرقاء ناصحه مثلا bleu بقات فيكس و foncé بقات فيكس. des voitures bleu clair داك الزرق هذا الزرق كيف ما كنقول حنايا داك غامق فونسي وكلير بارد ولا ناصح ولا خفيف. دي فواتور بلو كلير بلو بقات انفاريابل غير متغيرة حتى كلير غير مصرفة. اوكي هنايا عندكم دي زيكزارسيس. اوكي غادي نصيفطهم لكم في واتساب تحاولوا تخرجوا لي هاد لي زيكزارسيس يعني تشوفوا هاد الكلمات اللي كاينين هنايا وتحاولوا تطبقوا فيهم القاعده ان شاء الله تعالى. وليكزارسيس غيكون ان شاء الله محسوب انا غادي نصيفطو لكم في الواتساب. اوكي وتحاولوا تجاوبوا لي على هاد ليكزارسيس يعني تحولوا هاد لي زادجيكتيف تشوفوا شنو غادي يوقع فيهم. شوفوا نتوما حسب القاعده المستعمله لا هنايا ولا هنايا. هنايا في السؤال الثاني راه الجمل ما غاديش نبدلو فيهم هنا ما غادي نبدلو فيهم حتى حاجه وانما كيقول لك ودي علاش هادو بقاو علاش هادي دايره ليها هكا وهادي دايره ليها هكا علاش هادي ما فيهاش اس وهادي فيها اس. حسب القاعدة صحيح كاع هو كاع هنايا ولكن غادي نعطيه لكم ابري ان شاء الله تعالى ولا كيبان لي بلا ما نحسب لكم هذا غير نتوما صوبوه بعداك صوبوه وصيفطوا ليا صحيح